هلا، شلونكم؟ ومثل ما تشوفون قدامكم نقول التكملة او الجزء الثاني، التكميل. قلت لكم راح اغير المطبخ، وهذا جبت له هذا بديل الرخام مثل ما قلت لكم، لان طلبت من عندهم وتأخروا شوية بالرد لان كان عندهم load. بس ما شاء الله التوصيل مالتهم والله يوم وثاني، يعني وصيت بالليل، ثاني يوم الظهر وصلني. ويعني هسه تشوفون قدامكم شلون اللزق كلش قوي، يعني ما صورته هيج. اخذت 13 وحدة ويا التوصيل 5000، صار علي 15,000. يعني مو كان مال وحدة ب1500، هي الوحدة ب750 يبيعوها هم، يعني نقول نص القيمة. اكو ب1500 يبيعون واكو ب1000. الطول مالتها 60 والعرض 30 سنتيم. بس راح اشوفكم قدامكم، والله يعني اللزق مالته ما شاء الله، والله منتج كلش عجبني صراحة. يعني الشغلة يعني هاي والله حبيتها، واحتمال جزء اسوي المطبخ كله من عنده، يعني اطلب من عندهم بعد اسوي، لان من شفت اللزق مالته ما صورت، اني من طلبت ما صورت هيك اللزق مالته قوي، يعني كلش قوي. هذا اللي تشوفوه اني يعني مو تقولون فرفوري، هذا اسمنت، واسمنت الخشن حتى على الحديد هاي. يعني تشوفون هسه، شوفوا قدامكم، يعني اسحبه ما ينسحب، كلش قوي، يعني ما شاء الله اللزق مالته، وينمسح حلو، يعني ينمسح يقول يعني عبالك نقول سيراميك او فرفوري نسميه احنا. بعد كيفكم جاي اشوفكم يا باعو، يعني تحب بنات اذا تحبون تغيرون، والله يعني انصحكم بيه، حبيته هواي، حبيته احسن من ذيك الطبقات المربعة. واكو تكون طبقات 60 في 60، فهذا انا اخذته، هذا احلى حسيته. واريد تنطوني رأيكم بالتغيير، ايش قد من 10 او ايش قد بالمية، شنو رأيكم بهذا المنتج؟ انا صراحة انطي هذا المنتج 10 من 10، لان كلش حلو وبكل مكان يعني يلزق وقوي اللزق مالته. ما تصورت يعني على بالي بس دعايات واعلانات، لا والله لا، صراحة كلش قوي لزقه. وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، لا تنسوني بال like وانطوني.